بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله يتقبل منا ومنكم أعمالنا، وأن يجزل لنا ولكم المثوبة في هذا الشهر الفضيل، وأن يجعلنا من عتقائه من النار. ونسأل الله أن يتم علينا هذا الشهر الفضيل، وأن يقبل منا أعمالنا ويجزل لنا المثوبة في يوم العيد، ويعطينا جوائزنا نفوز برضا الله عز وجل ومغفرته وجنة عرضها السماوات والأرض، اللهم آمين. من عظيم فضل الله عز وجل علينا ورحمته بنا نحن أمة النبي عليه الصلاة والسلام أن فتح لنا أبوابا عظيمة توصلنا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. من هذه الأبواب باب عظيم ألا وهو ذكر الله عز وجل، ويشوقنا لهذا الباب النبي عليه الصلاة والسلام كما شوق أصحابه. جلس يوما أمامهم بعد أن فرغ من الصلاة فقال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق يعني الفضة، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فيضرب رقابكم وتضرب رقابهم. قالوا: بلى يا رسول الله، نريد هذا الفضل الذي أجره كأجر هذه الأعمال التي ذكر النبي عليه الصلاة والسلام. قال عليه الصلاة والسلام: ذكر الله عز وجل أبوابه عظيمة، يأتي بمعنى التسبيح والتهليل والتحميد، ويأتي بمعنى تذكر الله عز وجل في الغيب والشهادة، ويأتي بمعنى ذكر آلاء الله عز وجل وبديع صنعه وخلقه سبحانه جل جلاله. ومن بين هذه الآيات التي تدل على هذا المعنى أن الله عز وجل بيّن أن ذكر الله عز وجل ملازم لك في كل شؤون حياتك، حتى في الصلاة: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله، وفي المناسك: فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله، واذكروا الله في أيام معدودات. الله عز وجل بيّن لنا هذا الذكر أنه ملازم لنا في كل شؤوننا، حتى في حال الأمن والخوف: فإن خفتم فرجالا وركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله. وقال الله عز وجل في حال الخوف: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله، لأن ذكر الله عز وجل معين لك. ذكر الله عز وجل يعطيك قوة في قلبك وقوة في روحك، أن الله عز وجل هو معك، وأن الله الذي يعطيك، وأن الله الذي يؤيدك، وأن الله هو الذي ينصرك، وأن الله هو الذي يجزل لك المثوبة، وأن الله هو الذي يجري لك الحسنات، وأن الله هو الذي يمنعك ويحفظك ويسترك. هذا معنى ذكر الله بمجمله. ذكر الله عز وجل لا بد أن نتمثل في كل صغيرة وكبيرة من شؤون حياتنا، والنبي عليه الصلاة والسلام بيّن لنا هذا الأمر في أحاديث كثيرة، حتى في أخص الأشياء التي يستحي الرجل والمرأة أن يذكرونها فيما بين الرجل والمرأة مما أحل الله عز وجل لهم، أباح الله عز وجل لهم ذكر الله في هذا الموطن، حتى يأتي الولد خير ولد ويأتي فيه البركة والخير من الله عز وجل. ذكر الله عز وجل يجب أن نعلمه أنفسنا وأبناءنا حتى يحفظنا الله عز وجل في كل شؤوننا. ذكر الله يذكر حتى المنافقين، لكن الفرق بين المنافق والمؤمن أن المؤمن يذكر الله عز وجل ذكرا كثيرا. في آية الأحزاب حينما ذكر الله عز وجل أوصاف المؤمنين قال في آخرها: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. ويقول الله عز وجل: فاذكروني أذكركم، يعني يكونوا دائم الذكر لله عز وجل. أما المنافقين قال الله عز وجل: ولا يذكرون الله إلا قليلا. فاحذر أن تكون من هذه الفئة وأن نتصف بهذه الصفة. نسأل الله أن يجيرنا وإياكم من صفات المنافقين وغيرهم من المخذولين. ذكر الله عز وجل يجب أن نتعلمه من خلال آيات الله عز وجل في كتابه وسنة المصطفى عليه الصلاة والسلام: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نعلم أنفسنا وأبناءنا ذكر الله في دخول المنزل والخروج منه واللباس وركوب السيارة وفي كل شؤوننا. إذا نزلنا منزلا، في رحلة، في نزهة، في أي مكان، في مجلس، في استراحة، في كل مكان، علمنا النبي عليه الصلاة والسلام أذكار في طرفي النهار من مشرق الشمس إلى مغربها، حتى وأنت على وسادتك في النوم تذكر الله عز وجل حتى يحفظك الله عز وجل وتطمئن وتنال رضا من الله عز وجل العظيم. أخيرا قال النبي عليه الصلاة والسلام حتى يبين لنا الفرق بين منزلة الذي يذكر الله والذي لا يذكره، قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. فالحي
هو دائم الذكر لله عز وجل، والميت هو الذي لا يذكر الله إلا قليلا أو أنه لا يذكر الله البتة. فلنداوم على ذكر الله، وأن نتعلم هذه الأذكار، وأن نستشعرها، وأن نحتسب على الله عز وجل حينما نذكر الله بأي ذكر أن يكون هذا الذكر ومعانيه ومجمله والأجور المترتبة عليها أننا نأمل من الله عز وجل أن يعطينا هذه الأجور وهذه الفضائل. وانظروا حتى في مسألة العبد الذي يخطئ ويذنب، الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، حتى وهو يقارف الذنب، لكن الله عز وجل يعطيه مهلة ويعطيه فسحة يذكر ربه حتى يغفر الله عز وجل له. فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأن يوزعنا شكر نعمه ظاهرة وباطنة، وأن يديم علينا الأمن والأمان والسلامة والإسلام، وأن يديمنا في هذا الدين العظيم، وأن يجعلنا من أوليائه، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير. ونشكر الله عز وجل على ما أتاح لنا من هذه الفرص في مسألة هذه الكلمات وهذه اللقاءات وهذه المحاضرات، والفضل لله عز وجل، ثم لجمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات وفرع الوزارة الذين ينظمون مثل هذه الكلمات في هذا الشهر الفضيل وفي غيره. فنشكر الله عز وجل على ما أولانا به من نعم، ونشكرهم على ما يقومون به من جهود. وشكر الله لكم أيضا أنتم على حسن الاستماع والإنصات، واعذروني نفداكم على الإطالة، والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.